اليوم vlog نا الثاني في السعودية. ما اعرف وين راح اخذكم، بس راح نتونس، نشوف وين نفتر، لان باقي كم يوم وارجع للعراق، ف وياي تعالوا يلا. طبعا نزلنا ويا الشباب، جاي نتمشى حتى نطلع للحرم ونشوف لنا مطعم ناكل، والجو هنا كلش رهيب، والله العظيم كلش رهيب. يلا ابقوا ويانا حتى نروح للحرم، من هناك سيارات الحرم ونتوجه. طبعا هم مشتغلين، طبعا هم الشرطة يمكن ما حكيت. هذا السعي بين الصفا والمروة، ومن هنا الكعبة الشريفة، فاحنا احاول اصور لكم اياها. زين، ابقوا ويانا. طبعا هذا ماء زمزم. زين، طبعا بدأت صلاة المغرب مقابل الكعبة المشرفة، والشباب قاعدين يصلون. ما شاء الله، يعني المكان كل شيء. طبعا الشباب جاعوا ورادوا اكل، فهذا الشارع كله مطاعم. زين، ومن هنا تقريبا تاخذ يمين، هذا الحرم مباشرة، خلف هذا بيت الله الحرام، ف الشباب لازم يفولون طاقة. هذا المول، طبعا هذا المول خاص ببرج الساعة، كل شي يبيعون، شنو اللي ببالك، بس اسعارهم كلش غالية ويعني اشياءهم بسيطة. طبعا منا صاعدين للطابق الثاني، وبعدين نصعد على الرابع مباشرة حتى نشوف لنا مطعم اكل او شي، لان الشباب يردون ياكلون داخل المول. هذا المول خاص ببرج الساعة. زين، وهذه اجهزة تدليك. زين، هسه نروح ندور لنا على مطعم راسه خير وناكل. هاي محلات هنا تارسة المكان. طبعا الطازج من اكثر المطاعم اللي حبيتها بالسعودية، يعني فضلتها على هواي مطاعم. زين، بسبب انه جودة الاكل كلش طيبة، كلش طيبة. انصح الكل من يجي للسعودية يجربه. طبعا الشباب راح يطلبون اكل، لان المكان هنا كلش هوسة، فيابد تحصل لك مكان تقعد تاكل، راحوا هم راح يطلبون من البيك، وانا قاعد هنا انتظر. بعد ما صلينا وخلصنا الحمد لله، هسه راجعين للفندق. يعني اعتذر اذا كان ال vlog كلش قصير، بس يعني مكة مكان كلش صغير، يعني مو كبير. زين، فهذه ممكن اقل شيء اسوي. ان شاء الله باكر vlog ثالث ينزل لكم من اوصل للعراق. ان شاء الله باكر طيارتي فجر الجمعة، فراح اصور لكم هواي اشياء. لان مزعج لهالدرجة. نروح الغرفة. طبعا جينا مكان اسمه الحسينية، ايش مثل القهوة، حتى نشوف بيها لعبة برشلونة. شوف هاي قعدات عربية تقريبا، هاي تكون على اعلى الجبل يعني. زين، فحتى نشوف اللعبة، لان بالفندق تلفزيون ما ادري ايش بيه عطلان. هسه احنا والشباب قاعدين نشوف لنا مكان ونقعد نشوف اللعبة. طبعا هسه قعدنا وجا الهدف، بس خلينا نشوف الهدف شلون. الله يا جافي، يا الله والله جافي ملك يا شباب. زين، هنا الشباب قاعدين يطلبون واني جاي استمتع هنا على برشلونة. طبعا هنا الشباب طلبوا شاي كرك وشاي عادي. يلا صبونا استاذ علي. حبيبي. الله عايش. عاشت الايادي علاوي، زاد فضلك يا روحي. طبعا شاي، زين، شاي وبالنعناع، فد شي عالمي. هاي الشباب قاعد هنا، الوضع عندهم كلش. بدنا نشوف اللعبة. طبعا انا واحد يشجع برشلونة، بس اني بس انا وياك. بس انا علاوي. فطيه هذولي جايين للسعودية، لا تونسوا لا فازوا. تدري لو شايفين لعبه الريال هنا اشرف هنا. الين خسران 5. طبعا الهدف الثاني، وما احكي لكم على الهدف، والله العظيم خرافي، assist من لامين وهدف كوندي. طبعا القعدة ما احكي لكم عليها، الحمد لله هدف ثاني. يعني ما شاء الله برشلونة هالايام جاي يتبدع. كل الهدف با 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 الفنان، با الفنان لامين، با الانهاء. الله والله يستاهل. بعدين هذا ريالي، شنو رايك؟ خوش هدف، والله العظيم قعدت الرياض وطلعت الجدة. طبعا بعد ما خلصت اللعبة جاء احمد، احمد من اليمن، راجعين للفندق. طبعا وصلنا للفندق. زين، بس شوف لي المي، يحسسنا احنا وين، والله العظيم يحسسنا احنا بالعراق قاعدين. هي هاي الذكريات، وين ما تروح لازم تتذكر العراق، فهنا تذكرنا. بعد المي، بعد المي ونواصل. الشغلات الوسطى، الشغلات الوسطى العراق. بس والله مشتاقين له، مشتاقين له لو لا؟ اي والله. جل مشتاق للعراق. وانا مشتاق للعراق. والله خاصة العظيم للأكل للاكل. العراقي. إي هنا الاكل ما يشبع شباب، والله الاكل ابد ما يشبع. وحيدر قاعد هنا ما ادري شو يسوي، جاي شو يسوي؟ جاي يتحاسب ويا هذا اليمني وجاي يشوف له شغل بالعراق، لان خطيه حالته حال. حيدر ابو المظلومين. الله يعني اللي نايم في ال vlog، bye bye.